الكارثة اللي كلاتنا ودمرتنا ودمرت أبنائنا ودمرت بناتنا، ولينا ضق في دوامة كل واحد راه حاكم كرشو، يقول أنا سلكت بصح كاين ولادي وكاين بناتي، كاين أبنائي وكاين بناتي. وانتشرت المخدرات انتشار رهيب. انت زمان كنا نسمعوا جماعة كان الله يعزكم كانوا يسموها الزطلة، كنا نسمعوا جماعة هكذا برك. الآن انتشار رهيب، حتى نجي نقول واش الناس كلها راهي تتعاطى في المخدرات. وشبابنا هذا وصلوه وبعد رموه لفم السبع وخلاوه، زينوا له وبعدين حطوه في فم السبع وتركوه لنفسه يعاني الويلات من هذا الهم. هم مصيبة من التدخين إلى المخدرات. وبعدين واحد الدعاوي، الله يسلم لنا هذا الشباب، والله ينبههم من غفلتهم، والله يعينهم على الإقلاع عن التدخين وعن المخدرات، وأن يردهم إلى دينه ردا جميلا. خذوا بأيديهم بالدعاء. يقول لي واحد واش دوك انا نمشي لكل واحد؟ بالدعاء. ادعوا لهم ربي عز وجل يعينهم على ترك هذا الأمر. اسألوا الله لهم الهداية والتوفيق، ولا تظهر الشماتة بهم. قادر رب العالمين يعافيهم ويبتليك. فاتركوا الدخان واتركوا المخدرات والخمور، هم الخبائث. شوف الإسلام العظيم حافظ على العقل وعلى الروح النفس وعلى المال وعلى العرض وعلى الشرف، حتى البيئة حتى البيئة لا يجوز لك أن تلوثها ولا يجوز لك أن تفسد فيها. حتى البيئة الهواء ما يجوز لك تلوثه وما يجوز لك تفسد فيه، لأن الله حرم عليك ذلك سبحانه تبارك وتعالى. اتقوا الله يا إخوان وعودوا إلى رشدكم. والإنسان اللي راه مبلي فينا بهذا خلاص هو اسمع ويشمر على يديه ويقول يا ربي أعني على ترك هذا الأمر المحظور. استعين بالدعاء وبقيام الليل وبالصدقة وبالنوافل وفعل المعروف، والله العظيم ربي يتوب عليك ويهديك الصراط المستقيم.